السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم المتتبعين ديالي الأعزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. كنتمنى نلقاكم هاد la vidéo على احسن الحال، فيديو جديد ونهار جديد ورشمه جديدة ان شاء الله. المهم الكماله ماشي رشمه جديده، الكماله الرشمه اللي نزلت لكم من البارح ديال والبارح تقريبا شي 3 ايام هذه باش نزلتها لكم، ديال الطرز التركي. دابا غنشارك معكم الطريقة كيفاش كنشكلوا هاد الخماسيه هذه. بعدا اول حاجة كنرتقوا الخيط ديالنا. الخيط كيكون البنات مبروم بزاف، ماشي بحال الشكل اللي كنخدموا به الرانده، اكثر من هيداك. استغفر الله العظيم. المهم بالنسبة لهاد الرشمه كنخرجوا الابره ديالنا في هاد الجهة هادي، كنديروا 6 د الخيوطه، واحد يا بسم الله على بركة الله. كنجيو كنطبقوهم هنايا، نقرب لكم فيديو ردوا معايا بالكم الله يرضي عليكم. عاوتاني كنجي هنايا كنجيبوه نفس البلاصة، ولكن نحاولوا نغيروا له فين يدخل، ماشي نفس البلاصة اللي خرجنا منه هذاك الخيط. عاود كنجيو لهاد الواجهة هادي، عاود كنجيو هنايا كنجيو عاود لهاد الجهة هادي، خصنا نجيبو التناسق بحال بحال. دابا درنا 4، دابا غنديرو 5 في هاد الجهة. الخيط الا كان مبروم، الحرير الا كان مبروم بزاف دغيا كيتكبد، ولكن راه هاد الطرز هذا كيبغي الخيط يكون مبروم. كنجيو نفس البلاصة عاود، دائما نفس البلاصة كنخدمو فيها. هادي غنفسخها مع جات داخله شوية، ضروري نصلح معكم الغلط باش ما تطيحوش في نفس الغلط. بالامكان ديالي نحبس الفيديو نحيد هاد الغلط هذا، عاد نرجع لكم ونقول لكم انا راه كيفاش وكيفاش هي مزيانه ها هي، ولكن خصنا نعلمو بالصدق وبهذا. كاين بعض المتتبعات كيكون الغلط كيوقفوا الفيديو حتى كيصلحوا ديك الغلط. حنا نوقفوا مع حنا نحيدوا معكم الغلط باش ما تطيحوش في نفس الغلط، بحال اللي ما يغلط. احنا فين كنت دخلته في هذا السطر هذا، ولكن ما جاش مزيان، باش باين مزيان. ايوا صافي انا جبتو لتحت. دابا هذا غنديرو نفس العبار، عينينا ميزاننا، عينينا ميزاننا وصافي، ماشي كنعبروه ولا شي حاجة. صافي هما هادو. لا هادي عاوتاني جات هواده على هادي، كما قلت لكم الغلط ديالنا ما خصوش نطيحو فيه. ضروري الا كتخدمي راه كتوقعي في شي غلط، كضطري كتفسخي، لا في الرانده لا في الطرز لا حتى شي حاجة، واخا تكون معلمه تدعيي ضروري كتطيحوا في الغلط. هذا جبتوه في هاد المرة، ديك المرة جبتوه في، نوريكم كيفاش. ديك المرة جبتوه هنايا جا هابط على هذا، دابا خصني نجيبو في الواجهة يجي شوية طالع باش يجي متقارب مع هذا شوية وصافي. ها نتوما شفتوه كيجي نيشان، الا درنا الخيط هكا كيجي نيشان، ما قبيلاتي جا محني شويش. صافي كندخلو في البلاصة هادي. صافي دابا غنبقاو نعمرو. ردوا معايا بالكم الطريقة د العمارة كيفاش كتجي. المهم الجهة اللي بغينا كنبداو منها، داكشي ماشي ضروري. كنهزو واحد الخيط، كنخليو واحد، كنهزو الابره هادي عند هاد الراس كيشبر لي في الخيوط. صافي هكا كنديرو. عاود هذا اللي هزينا ما كنهزوهش، كنهزو داك اللي حداه، كنهزو واحد ونخليو واحد ونهزو واحد. ندخل في هاد الجوج، في هاد ثلاثة بعدا. هذا نجي لهذا، هذا نجي لهذا. كنتمنى الطريقة ديال الخدمة تكون واضحة، ودائما هذا باش يجينا هابط ملي كنرجعو. ردوا معايا بالكم، كندير بليبره هكا، نهزو هذا ونخليوه الوسطاني، ونهزو هذا ونخليو هذا. دائما كنهزو واحد ونخليو واحد، بحال الشكل الطريقة ديال الشباكيه، ديك التباك ديال الشباكيه بحال ديك الطريقة. كنهزو واحد ونخليو واحد. ملي كنجمع حتى هذا اللي في الاخر كندير بليبره هكا، كندير هكا بليبره، كنضرب به هذاك اللي خدمت باش كيجيو هوادين، كيجيو صابرين بلايصهم ومفينين ومقادين، ما يجيش واحد خارج واحد مرخوف واحد مزير. عاود كنرجع نيشان، كنهزو واحد ونخليو واحد. هذا دائما ما كنهزوش مع على حسب طريقه التصوير. انا ما كنخدمش بهذه الطريقة هذه، كنخدم متكيه، كنحط المخدة جالسة متكيه على الحيط وكنخدم بالراحة ديالي. ها نتوما كيفاش كنديروا. ضروري كنديروا هذه الطريقة هذه باش كتجي الخدمة مفينيه مزيره، ما تجيش مرخوفه. المهم بلا ما نهضر، هانتوما هضرتوا معايا بالكم. ها نتوما كيفاش كندير. اسمحوا لي بعض المرات كنقرب الكاميرا لعندي. صافي كنهزو واحد ونخليو واحد، نفس الخدمة دائما حتى كنساليو الخدمة ديالنا. واللوان كنديروا اللوان على حسب الثوب اللي عندنا، من اللون ديال الثوب، واللوان كيجيو اللوان اللي متفقين مع الثوب اللي عندنا، مع اللون ديال الثوب اللي عندنا. الابره كديروا غير هكا. مع انا كما قلت لكم جاتني الخدمة مع خصني ضروري نكون قريبه للكاميرا، جاتني الخدمة معوجة. هانتوما ضروري هذه الطريقة هذه ولا بد ما نديروها باش كنجيبو هذا ديالنا هذاك مزيان. دائما الطريقة اللي كنخدموا بها كنضربوا ديك الخيط باش كيهبط لبلاصتو. هادي راه على تسالى واقيلا غير هاد المرة، دوك القصيورين اللي تسالى صافي ما بقاش كنعمروها، كنزيدوا الاخرين. نضربوها بهاد الطريقة. كاينه اللي كتعملي راه هكا، انا اصلا كنخدم بهاد الطريقة هادي. هادي صافي غتبقى ليها غير هاد المرة، اضطريت نزيد فيها وحده باش تجي هادكا معمره بزاف. ساهله الخدمة ديالها هذيك، صافي راه ساليته ما نبقاش نخدم فيها. دابا هي ولا الاخرى. صافي الله يجعل البركة. يبقاو لي دابا تلغاو دوك جوج، غيبقاو عندي 4 نخدم فيهم. مشيت كنصور الخوا الخاوي، غير سمحوا لي البنات وصافي. والله الا ديت مع الخدمة ديالي باش تجي مفينيه كما قلت لكم كنتعطل على الفيديوهات حتى كان هذاك، ولكن الصراحة مهنة الطرز ضروري كيبغي تجلسي جلسه مزيانه. ماشي انا دابا جالسة مقابله مع الكاميرا وكنصور معكم، ما جيتش نخدم على راحتي، ناخذ راحتي باش نخدم. صافي كنبقاو على هاد الطريقة هادي حتى كنعمروها. دابا غنعمر هادي، نسالي هاد اللون هذا قدامكم، هذا نبدا في الاخر شي لون اخر، ندير معكم جوج باش ما نطولوش في الفيديو. دابا نيت غادي يكون طويل. صافي كنبقاو هايده حتى كنساليو. اللي تسالات ما بقيناش ما غنبقاوش نرجعوا ليها. في الاخر كيبقاو عندنا غير جوج كنخدمو فيهم حتى كيتسالاو حتى كيعمروا. صافي هاد الجوج اللي لتحت شوية راه غيبقى معايا غير هاد المرة. صافي ساليت ديك الجهة، ساليتها، نسالي من هاد الجهة، يبقاو ليا غير جوج اللي في الوسط. صافي كنعمر فيهم. صافي كنبقى ندير غير هكا. صافي دابا غنرجع ونفس الوقت ندخل الابره ديالي هنايا. صافي هما ها هي سالات. شفتوها كيفاش كتجي الطريقة ديالها. دابا غادي نبدل الخيط ونرجع لكم. يلا البنات انا غنخدم معكم هادي. راه خدمت من هادي، خدمت هاد ثلاثة هادو باش نخفف عليكم الخدمة شوية. المهم ان شاء الله كنعمر هذا اللون هذا، نعاود معكم وحده. صافي ديك الساعة تنتلاقاو في فيديو الاخر اللي غتشوفوها في تسالات. صافي بالنسبة اللي غتخدم لهاد الرشمه هادي، نزل كلشي ديالها اللوينات ديالها باش غتخدم اللي منسقين مع الجلابه ديالها، تنزلهم كلهم تبرمهم كما درت انا. هانتوما الطريقة اللي درت. هادو راه هزيت منهم، برمت هذا وبرمت هذا، هذا باقي ما درتوش، وبرمت هاد الكريمي هذا كيبان لي في الكاميرا بيج، وبرمت هذا وبرمت هذا. هذا اللون اللي خدمت به ها هو برمته حتى هو. المهم عملت الالوان ديالي كاملين برمتهم، عاد نزلتهم كنبرمهم وكندير فيهم هاد بحال الشكل ديال العقدة، ولكن ما كنكملوهاش باش ملي كنبغيو نهزو الخيط كنديرو غير هكا، كنحيدو غير هادي وكنجرو الخيط اللي بغينا هكا، كيخرج لينا بالسهولة بلا ما نخسروا الخيط ديالنا. مع الا خليناه هكا كيجي مرون. المهم خليهم نبدلوهم، حيدهم دابا. ايوا المهم هادشي اللي كان. الصراحة الخدمة سهلة، ماشي شي خدمة اللي صعيبة. شوية نهز واحد ونخلي واحد، نهز واحد ونخلي واحد، حتى كنهزو كاملين ديك الستة اللي عندي ديال الخيط. انا كتجيني الخدمة مع كما قلت لكم الكركاف كبير بعدا هي الاولى، والجلسه ماشي هي هذيك. الا بغيتي تخدمي شي حاجة خصك ولا بدا ما تجلسي شي جلسه اللي هي مزيانه. كنهز جوج بجوج حتى كندور على الدائرة. دائما نفس الديكور اللي قلت لكم قبيلاتي، دائما الابره كنضربوا بها ديك الخيوط اللي خدمنا باش يهبطوا لينا شوية، باش تجي الخدمة ديالنا مفينيه ونقيه. نتوما ها كيفاش كنعملوا الابره ديالنا هكا بحال كنضربوا. المهم كنخدموا الخدمة ديالنا وكنا نزيروا عليها بالابره باش كتهبط لينا الخدمة، كتجي مقاده مفينيه. هاد الخدمة هادي راه جات مفينيه ومقاده ومزيونه. كنضطر نهز غير جوج بجوج حتى كنسالي الخدمة ديالي، حيت جاتني الخدمة خص المرمى ديالنا كنخدمو وكندوروها كل جهة كندورو فيه المرمى، ولكن انا كنصور ما يمكنش دابا ساعة ندور في المرمى ديالي، غادي نجي نخربق لكم الفيديو ما غيجيش هو هذاك. هادي راه على نتسالي. وتجي هنا الا خرجت ليه من الوسط ديالو غادي تجي الخدمة معوجة. صافي داك الخيط دابا هو غادي يتلغى، صافي لا هو ولا الاخر، غادي نبقى نخدم دابا غير في 4. كيتلغاو جوج، كيتلغاو جوج بجوج، بعض المرات كيتلغى واحد كنخدم في واحد على حساب العمارة. الا بانت لكم عمرات صافي ما كتزيدوش فيها. المهم دوك الجوج انا كندير الخدمة مقاده، كنفينيها قبل ما نحط ديك الخيط، كندير عينيا ميزاني باش ما نخربقش، كتجي كيتقاداو لي جوج وكنبقى نخدم في 4. عاود في الاخر كنخدم غير في جوج، كيتقاداو جوج كيبقاو لي جوج. صافي دابا شفتوا كيفاش كتجي الخدمة ديالنا. خصنا دابا وساعة نقلبوا في المرمى. الا جيت بقيت معكم هكاك راه البنات اللي كيخدموا هذا الطرز هذا راه غادي يفهموني. هاد الخدمة هادي كتبغي دابا وساعة كتقلبي الخدمة. ساعة كتقلبي المرمى. هاد الابره هادي عندها هاد الرويص هذا، كان ما مساليش باش نمشي نهبط نشري شي ليبره اخرى. هذا الفيديو شفتوا ليبره كيفاش دايرة في هذا ديالها، رقيقه على الشوكات، على الخلالات اللي كنديروا في الشيلان اللي كنقيسها، غير كنقيسها بصبعي كتعطيني علاش كنقلب. البنات غادي نحبس معكم من الفيديو دابا، غنكمل هذه الى الفيديو الجاي ان شاء الله نكمل معكم، نوريها لكم كيفاش تفينات وكيفاش كملنا. صافي كنبقاو غير على هذه الطريقة، على هذه الطريقة بالخدمة، نفس الخدمة اللي درت لكم في هذه اللي درت لكم في هذه، حتى كنعمرهم كاملين وصافي كنساليو الخدمة ديالنا. هذه هي الطريقة ديال هذه الخدمة هذه، كنتمنى تعجبكم حيت الفيديو طويل بزاف. وتهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.